يمكن خلال الفترة اللي فاتت بدأت تظهر العملات مشفرة زي البيتكوين. من هنا بدأ بعض البنوك المركزية الكبيرة طبعا مش معترفة بالكلام ده، يمكن في بعض البنوك المركزية بتمنع الحظر كمان في الكلام عن البيتكوين. البيتكوين بدأ ينتشر الفترة اللي فاتت، بدأ حتى في مصر في بعض الناس مستريحين يقول الناس هتكسب في البيتكوين وممكن تربح في البيتكوين. بدأت بقى البنوك المركزية الكبيرة تفكر بقى، طب احنا بقى عاوزين نطلع عملة، بدأ يفكروا في العملة الرقمية. يمكن البنك المركزي المصري بدأ يدرس موضوع العملة الرقمية أو الجنيه الرقمي. بدأ يمكن تظهر بعد حتى الجرايد المصرية بدأ يتكلموا عن الموضوع ده، وبعض يتكلموا أن البنك المركزي المصري لسه بيدرس موضوع أن في جنيه رقمي. يمكن كتير جدا من البنوك على مستوى العالم بدأ بقى يفكر البيتكوين عملة مشفرة، عملة بيصدرها الأفراد وليس البنك المركزي. طب إيه المهم بالنسبة لنا؟ الجنيه الرقمي. هل نشهد قريبا الجنيه الرقمي في مصر؟ طب الجنيه الرقمي ده بيعمل إيه؟ الجنيه الرقمي يمكن أكبر ميزة فيه هيبقى كل تعاملاتك إلكتروني دلوقتي، ولكن عن طريق إيه بقى؟ بين الأفراد والشركات. أنت عايز تسدد فاتورة، تسدد كذا، كل ده عن طريق إيه؟ إلكتروني، يبقى فيه جنيه إلكتروني. طب الجنيه ده مين بيصدره؟ البنك المركزي. عشان في دلوقتي الناس هل الجنيه الالكتروني هو البيتكوين؟ لا، ده حاجه وده حاجه خالص. العملات الرقميه بتصدر عن طريق البنك المركزي بتاع الدوله. احنا مثلا في مصر عايزين ندرس جنيه يبقى كذا، في امريكا الدولار عن طريق البنك. اما المشفر لا، دي فيها مخاطر عاليه ودي افراد بتشتغل فيها. عشان بس الناس، احنا جايين النهارده نفهم الناس ايه الفرق بين العملات الرقميه والعملات المشفره. العملات الرقميه دي بتصدرها الدوله، فقريبا يمكن البنك المركزي بيدرس. طبعا تبقى حاجه كويسه جدا بالنسبه لنا. دلوقتي تعاملاتك هتبقى الكتروني، عايز تشتري تسدد فواتير تسدد كلها بقى ده الكتروني. ده يرجع بقى لايه؟ طبعا يمكن احنا في مصر اهو بدانا نخش في موضوع البريكس ده، هيسهل العمليه دي، عمليه تبادل، وبتقلل من عمليه الكاش. انت دلوقتي حضرتك لما تيجي تطبع فلوس شوف بتكلف كام؟ شو تطبع 10 جنيه او 100 جنيه تكلفتها كام؟ يمكن خلال الفتره اللي فاتت اسعار الورق بتاع طباعه الفلوس دي بقت مكلفه جدا. بقت البنوك المركزيه بقى تفكر تعمل عمله رقميه، هي نفس العمله بالظبط ولكن عن طريق يبقى ايه؟ الكتروني. انت بقى تسدد فواتيرك بين الشركات والافراد. ده خبر كويس جدا، وبدانا نسمع يتردد خلال الفتره اللي فاتت هل نشهد قريبا الجنيه الالكتروني؟ وفهمنا المشاهد ايه الفرق بين العملات الرقميه والمشفره. المشفره دي مفيش بنك مركزي بيصدرها، اما العملات الرقميه في بنك مركزي. يمكن تقريبا في بنوك كتير يمكن بداوا يدرسوا الموضوع ده، حتى في الصين بدا يبقى في عمله الكترونيه في الصين. ده بالنسبه للخبر الجنيه الالكتروني. لو جينا شفنا حضراتكم الخميس اللي فات كان حديث الساعه في مصر عن ايه؟ اجتماع البنك المركزي المصري. اجتماع البنك المركزي المصري كان اخر اجتماع في السنه. بدات الناس تتكلم هل هيثبت سعر الفايده؟ هل مش هيثبت؟ هل يمكن احنا اتكلمنا الاسبوع اللي فات قلنا ايه؟ مش هيأثر على سعر الذهب، على سعر الذهب، ان في ناس بتستغل الاخبار دي، بتبدا تقول لك ايه في اجتماع البنك فممكن في احتمال تعويم، مش احتمال تعويم. ما حدش كان يتوقع ايه اللي يحصل، ولكن البنك المركزي المصري ثبت سعر الفايده. ده بالنسبه لنا، بالنسبه لي انا دي حاجه كويسه لينا. ليه؟ ان دي برضو بتطمن المشروعات الصغيره المتوسطه ان الجنيه بتاعنا في حاله استقرار، وطبعا ان شاء الله يكون في استقرار اكتر. ده بالنسبه للبنك المركزي.